أصدقائي صديقاتي زميلاتي زملائي، معكم سامر. بهالقناة العلمية رح نستعرض التطبيقات العملية لعلم البيولوجيا التطورية. أجل تطبيقات عملية اسمها نظرية التطور، ولكن لها العديد من التطبيقات العملية ورح نتعرف عليهم سوا. هذا هو الفيديو الأول بسلسلة من 3 فيديوهات تشرح عن أحد أهم تطبيقات علم التطور، وهو آلية عمل اللقاحات، خصوصاً موضوع الساعة وهو لقاح كورونا. سنستعرضه من وجهة نظر تطورية. إذن ما علاقة علم البيولوجيا التطورية بلقاح كورونا؟ قبل الخوض في آلية عمل اللقاحات وآلية تطور الفيروسات، بداية لابد من استعراض سريع عن كيفية عمل المناعة المكتسبة. إذا كان لديكم خلفية وافية عن علم المناعة، أدعوكم للانتقال مباشرة إلى الفيديوهين الثاني والثالث بالسلسلة، فالهدف هو الإفادة وليس مجرد حصد المشاهدات. كيف نحصل على المناعة؟ لماذا إذا أصبنا بمرض معدي معين يقوم جهازنا المناعي بحفظ وتذكر هذا المرض سواء فيروسي أو بكتيري وحمايتنا من العدوى به مستقبلا؟ المناعة عند الفقاريات ومن ضمنهم الإنسان كائن فقاري، لها عدة مستويات معقدة ويشارك فيها العديد من المركبات والخلايا، وهي تقسم إلى نوعين. الأول موجود لدينا بالفطرة، تخلق معنا، اسمها المناعة الفطرية innate immunity. نحن لهدف موضوعنا يهمنا نركز على ما يسمى بالمناعة المكتسبة، وهو النوع الثاني من المناعة adaptive immunity، يعني المناعة اللي ما بتخلق معنا وإنما نحصل عليها لاحقا بعد تعرضنا للعامل الممرض سواء فيروسي أو بكتيري. لما بنذكر هالنوع من المناعة المكتسبة، لازم نتذكر اسم نوعين من الخلايا المناعية، وهي الخلايا البائية B cells والخلايا التائية T cells. خلينا سوا نحفظ هالاسمين B cells T cells B cells T cells. الفيروسات بشكل عام مؤلفة من جزئين رئيسيين، الحمض النووي وبروتينات الكبسولة، وأحيانا تحتوي على أجزاء أخرى دهون وسكريات، ولكن ما بتهمنا كتير حاليا. بهمنا نركز على المادة الوراثية للفيروس التي تسمى بالحمض النووي، وهي المادة التي تحمل الشفرة الوراثية، وعلى بروتينات الفيروس اللي بتشكل الغلاف. المناعة بشكل عام تعمل على الجزء البروتيني من الفيروس، على البروتينات، تتعرف على البروتين الفيروسي وبتحاربه. عندما تتعرف الخلايا المناعية على فيروس معين على أنه جسم غريب متطفل مندس، بيجي النوع الأول من الخلايا المناعية اللي ذكرناها، الخلايا البائية، وهي بمثابة خلايا حفظ النظام، تفرز مركبات كيميائية اسمها أنزيمات. هالمركبات بتقوم بتفتيت بروتينات الفيروس إلى أجزاء أصغر، إلى بروتينات صغيرة. بعد تفتيت الحشود الفيروسية يتم سوقهم إلى فرع التحقيق عن طريق مركبات أخرى ضمنها الخلايا البائية اسمها هلا، اختصار ل Human Leukocyte Antigen. تقول هذه المركبات هلا للبروتين الفيروسي هلا بالربع، ومن ثم تقوم باعتقاله وربطه والتمثيل بجثته حرفيا، مثل ما بالعصور الوسطى كانوا يقطعوا الجثث ويعلقوا رؤوس الأعداء على الرماح ويعرضوها على سطوح الحصون. جزيئات الهلا بتعرض البروتين الفيروسي على سطح الخلية البائية. من ثم بيأتي دور النوع الثاني من الخلايا المناعية. شو كان اسمها؟ صحيح، الخلايا التائية. هالخلايا بتلعب دور المحقق بهذا السيناريو. بعد ما تلاحظ وجود البروتين الفيروسي المعروض على الخلايا البائية، تتعلم أن هذا الجزء البروتيني وكل بروتين يشبهه هو عبارة عن عامل ممرض مندس يجب محاربته. بتحفظ شكله وبتقوم بإرسال برقيات بصورته، وبتم تعميم مواصفاته على كافة الفروع والمنافذ الحدودية لجسم الإنسان، وتبدأ بتشكيل ما يسمى بالأجسام المضادة موجهة ضد هذا البروتين بالتحديد، يعني أسلحة موجهة تستهدف فقط هذا البروتين. وبالتالي أي فيروس يحمل هذا البروتين سيكون عرضة لهجوم هذه الأسلحة الموجهة التي تسمى بالأجسام المضادة antibodies. الآن كفاية كنايات سياسية قمعية، نرجع سوا للبيولوجيا. عملية حفظ الخلايا التائية للبروتين الفيروسي وتشكل الأجسام المضادة تشكل ما يسمى بالذاكرة المناعية، وهذه الخلايا التائية التي حفظت البروتين الفيروسي تبقى ضمن جسم الإنسان لعشرات السنين، وهي دوما على استعداد لتشكيل أجسام مضادة تقضي على الفيروس في حال دخوله بالمستقبل. هون خلص الجزء الأول من السلسلة. بالجزء الثاني والثالث رح نستعرض آلية عمل اللقاحات والنظرة التطورية عن الموضوع. بتمنى يكون عجبكم واستفدتوا واستمتعتوا. شاركوني بآرائكم، ولا تنسوا تدعموني بلايك، سبسكرايب، جرس، شير. شو بيطلع معكم ممنونكم. بشوفكم بالحلقة القادمة، بأمان الله.